الله نور السماوات والأرض. أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. وهذا السائل يقول: لقد ذكر بعض أهل العلم أن الحامل والمرضع إذا خافتا على الجنين فليس عليهما إلا القضاء فقط، وليس هناك دليل على الإطعام، فما هو التوجيه لهذا؟ الحامل والمرضع لم يرد ذكرهما في القرآن، لما ذكر المريض والمسافر والذي يطوق الصيام وهو كبير. هذه فتوى من الصحابة كابن عمر وغيره، معثور هذا عن الصحابة ولم ينكر. هم لازم يكون فيه دليل من الكتاب والسنة، بل عمل الصحابة وفتاوى الصحابة يعمل بها. نعم.